جمهوري العزيز، أنا أخوكم الفنان صلاح هليل. طبعا كلكم تعرفون أني اعتزلت الغناء من بداية الثورة من 2012. أنا لما اعتزلت الغناء عن مبدأ، عن قناعة أنه هذا الأمر من الماضي صار. طبعا في أغاني إلي مأرشفة ومغنيها أنا قبل الثورة. في ناس لما تنزل أغاني باسمي أنه جديد الفنان صلاح هليل، هذا كله يعني له مصالح تجارية لا أكثر ولا أقل. وأنا طبعا هذا الموضوع يعني لا إلي بي لا ناقة ولا جمل. أرجو أنكم لما واحد ينزل باسمي، أرجو أنه يعني تكون ثقة لكم وعندي أنه أنا خلاص اعتزلت الغناء، ما عاد هذا الشيء يعني صار من الماضي، وأنا الحمد لله مبسوط بحياتي حتى أكثر من أولي. شاكر جهودكم، شاكر تعاونكم معاي، شاكر ثقتكم بي، وإن شاء الله أنا أكون قد الثقة وقد اهتمامكم بي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.